اختار عين من العيون اللي قدامك ديت، والقدر هيقولك رسالة. ايوه، الفيديو ده ظهرلك دلوقتي، انت المقصود بيه وجالك في وقته المناسب، لان رسالة القدر جايالك انت. فبلاش تتجاهل الفيديو ده لأي سبب من الأسباب، وتعالى شوف رسالة القدر بتاعتك ايه. اختار أول عين عينك جابتها، أول اختيار انت عينك وقعت عليه. ما تغيرش اختيارك، اختار حاجة واحدة بس، عشان القدر هيكون باعت لك رسالة واحدة وبس. فخليك كده وركز معايا وقول لي انت اخترت انهي عين. وفي البداية زي ما تعودنا نصلي على النبي. صلينا على النبي، يلا بينا نشوف رسالة القدر مخبية لنا ايه. ولو انت عيونك زرقاء فرسالتك كلها أمل في خبر أو مفاجأة سعيدة جاية في طريقك، هتغير مودك وهتغير حياتك. والقدر بيقولك استعد، الخير جاي أسرع ما تتخيل. انت كنت خايف، لكن بيقولك ما تخافش، الدنيا اللي جايالك هيكون فيها طاقة كبيرة جدا، طاقة تغيرلك لسعادة، وجاي يغير طاقتك خبر هيسعد قلبك. فافرح كده وانبسط. طب لو انت عينك خضرة، رسالتك مرتبطة بالعلاقات. في شخص محتاج حبك واهتمامك الفترة ديت، فاهتم بيه شوية. والقدر بيقولك لو اهتميت هتلاقي نفسك انت كمان كسبان. طب انا كمان هكون كسبان ايه؟ هتكون كسبان دعم وحب غير ما تتوقع خالص. فادي شوية حب كده، زي ما بقولك. ولو انت بقى عينك بني فالرسالة دي ليك. ايوه ليك. الرسالة بتقولك لازم تثق في نفسك، لازم تثق في نفسك شوية. ساعات بتحس انك ضعيف او مش كفاية، لكن جواك كبير جدا. فخليك بقى، القدر بيقولك انت قادر تكسب اي تحدي، لكن لو امنت بنفسك. فامن بنفسك شوية وكفاية، ما تثقش في نفسك. طب لو انت عينك عسلي، رسالتك كلها رزق، في باب مفتوح ليك على خير وفرصة جديدة. القدر بيقولك ما تضيعش الفرص اللي جايالك، اتمسك بيها، هتفرق معاك كتير قوي. اوعى تضيعها بقى. طيب لو انت بقى عيونك سودة، تفتكروا العين السودة ايه؟ رسالتك انك محتاج تسيب الماضي ورا ظهرك، وما تخليش التجارب القديمة تعطل خطواتك. القدر بيقولك البداية الجديدة مستنياك، بس القرار في ايديك انت. يا ترى هتاخد قرار ايه؟ كل عين وراها سر، وكل رسالة من القدر جايلك مخصوص ليك. قولي بقى انتوا انهي عين؟ وفي النهاية اقبل رسالة القدر زي ما هي، وقول يا رب وفقني في اللي جاي. انتوا فين؟ خلص الكلام، سلام.